السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، وأسعد الله أوقاتكم بألف خير، وأتمنى من صميم القلب أن تكونوا في أحسن الأحوال. مرحبا بكم إخواني في هذا الفيديو، غادي نشوفوا فيه ردة فعل اللاعبين والجمهور الإيفواري اللي احتفلوا بالعالم المغربي. غادي نشوفوا فيه ردة فعل اللاعبين والجمهور الإيفواري بعد التتويج باللقب. كان هناك احتفال ورفع العالم المغربي بكل صراحة، صورة تقشعر لها الأبدان، درس في الأخلاق واعتراف بالجميل، واخا ما كاين حتى شي جميل درناه فيهم بكل صراحة، حيت المباراة اللي كانت متعلقة بتأهيل المنتخب الكوديفوار إلى الدور الثاني هي فوز المنتخب المغربي على حساب المنتخب الزامبي. فبكل صراحة كنا كنلعبوا على المرتبة الأولى، لاعبين مقابلة باش نربحوا ونتصدروا المجموعة، وشاءت الصدف باش نكونوا حنا السبب باش تأهل الكوديفوار إلى الدور الثاني. وهذا الشيء اللي خلى الجمهور الإيفواري يعطي هذه الصورة الجميلة اللي كتعبر على الأخلاق والأخلاق ديال الشعب الإيفواري. بلا ما نكثر عليكم نشوفوا الفيديوهات. جميلة تليق بالجمهور الإيفواري وكتعبر على الأخلاق ديالهم. للأسف هاد الصورة كاينين بعض الإخوان الله يهديهم ما عجباتهمش، ولكن هذاك الأمر كيتعلق بهم. المهم هي وصلنا هاد الرسالة وكنا سبب في سعادة الجمهور الإيفواري ويستاهل بكل صراحة. بكل صراحة هادشي اللي ربحنا من كأس افريقيا هاد النسخة، وكنتمناو ان النسخة اللي غادا تنظم عندنا اللي هي النسخة 2025 لكأس افريقيا تكون من النصيب ديالنا. وعلاش ما نحتفلوا جميع مع الشعب الكوديفواري وكاع الشعوب الشقيقة والعربية. فمرحبا بالجميع ومرحبا بالعقول الراقية. Que vous bénisse. Okay. C'est mal prendre, merci. De rien, de rien. Merci beaucoup. Ouais. كنتمناو ان النسخة اللي غادا تكون في المغرب ان شاء الله تكون عرس كروي ما سبقه مثيل، ويكون تنظيم في المستوى. هادشي اللي كنشوفو على ارض الواقع وهادشي اللي كنشوفو بكل صراحة. كاين هناك عمل في البنية التحتية، وهناك جنود خفاء التي لا تنام من أجل يليق بالمغرب ويليق بالكرة الإفريقية. صورة جميلة بكل صراحة. على العموم الإخوان، ألقاكم في فيديو جديد وفي ردة فعل جديدة وفي أخبار ومستجدات التي تتعلق ببلادنا. إن شاء الله أراكم عن قريب، ما تمشيش بعيد، وإلى اللقاء بحول الله.